حطيت عليك ابي شو ابي عندك قوة؟ عندي سممني. بس يلا. شو بدك؟ شو بدك؟ ما طار. راح يطير والله. لبعثت لهم الفيديو كوي صار يدمجهم من ورا السور.